السلام عليكم، كدايرين؟ بخير هانين، اموركم مزيان. فيديو جديد كنتمنى يعجبكم، تابعوا معايا من الاول حتى الاخر. المهم البنات، طاجين هنايا هكا ديال الغلمي بالبصله والزبيب. خليكم مع المقادير، خليكم معايا، وكنتمنى الفيديو هنا يعجبكم. والى عجبكم la vidéo ما تنسونيش من التعليق الزوينة ديالكم او like الفيديو من طبيعة الحال. المهم البنات، هنا غنبداو، خليكم مع المقادير. هنا عندنا اللحم كما كتشوفوا راه congelé، عندنا قزبر ومعدنوس، وهنا غندوزو نقطعو واحد البصله هنايا نفرشوها اللحم، ومن بعد نقطعو البصله الاخرى كاملة نخضرو بها الطاجين. وكنتمنى هنا الفيديو يعجبكم، وكنشكر كاع البنات اللي كيصيفطوا كومونتيرات زوينة، كنحماق عليكم، الله يخلي لكم معز عليكم. المهم كنقطعو هنا البصله باش نفرشوها للطاجين اللحم، ومن بعد نقطعو ديك البصله كلها اللي عندنا. الطاجين هكا كيجي لذيذ البنات. غير المهم غدا صورتو معاكم ديالي، كنتمنى تقبلوا عليه. هكا غدا بسيط، كنتمنى هنايا تقبلوا عليا. المهم البنات، هنا قطعنا هاد البصيله هنا نفرشوه هنايا اللحم باش هكا اللحم ما يتحرقش لينا. كنفرشوا ليه هناك البصيله، ومن بعد نقطعوا البصله كاملة هكا دوائر. المهم كما كتشوفوا البنات راه اللحم ديال الغلمي مع العيد وداكشي راه باقيين كنطيبوا هكا اللحم الغلمي. كنتمنى هنايا الفيديو يعجبكم. المهم غادي نقطعوا البصله هكا في الطاجين كاملة، راه كلشي كيعرف يصاوب الطاجين، البصله والزبيب. المهم انا بغيت نشارك معكم هنايا. وكنتمنى هنايا الفيديو يعجبكم، والى عجبكم كان التعليق ديالكم كتهمني، ضروري تخليو تعليق الفيديو وال partage البنات. الفيديو راه الفيديوهات عندي راه ما طالعين والو، راه ما داكشي علاش كيطلع لي الدم، ما بقيت نحط حتى شي فيديو، لحقاش الفيديو ديالي ما كيطلعوش، ما عرفتش مناش او ما عرفتش علاش. المهم البنات اللي عارفه مناش تخلي لي في التعاليق الفيديو مناش ما كيطلعش، قولي لي في التعاليق. وشكرا على البنات كاع اللي كيخليو تعاليق زوينة، شكرا لكم. هنا البنات، هنا بعد ما قطعنا البصيله كلها هنايا غندوزو نديرو واحد المقادير العطريه وواحد العود ديال القرفه، الثومه، المهم داكشي اللي باقيين التوابل ما درناهمش، درنا غير الربيع لتحت. وهنا ديك ديال الثومه راه تنصلات ليا ديالها، شديتها من تما تنصلات ليا. نتمنى هنا الفيديو يعجبكم. هنا البنات كما كتشوفوا غادي ندوزو هنايا للعطريه، خرقوم معايا القا، خرقوم البلدي ولا العرق ولا المهم كلش كيقول ليه خرقوم البلدي معايا القا هكا. ومعلقة راس معلقه هنايا ديال سكينجبير. العطريه كل البنات انا كنطحنها، كنشريها هكايا عرق وكنطحنها، ما كنشريش العطريه مطحونه ما كتعجبنيش. وهنايا معلقه ديال البزار، ماشي معلقه عامرة، المهم هكا معلقه صغيرة ما عامراش. وكندوزو نديرو هنايا واحد القويصي ديال الملح. قبيصه الملح على حسب الذوق، نتوما اللي في الاختيار، كاين اللي كيبغي الملح كاين اللي ما كيبغيهاش، كل وشنو كيعجبو. هنا غندوزو نديرو داك الثومه، انا كنت غادي نجمع ليقامه هنا في هاد البانيو، الساعة قلت لا صافي ندوز نديرو نيشان في الطاجين. ايوا البنات هنا كما كتشوفوا غندوزو نديرو واحد العود ديال القرفه والزبيب، من بعد ما نغسلوه تا هو بالماء نحطوه تما في الطاجين. هنا عويد ديال القرفه كما كتشوفوا، بلا ما ديروا القرفه هكايا، كندير انا غير عواد كتجي زوينة هكا، عود صغيور. ومن بعد الطاجين طيبته انا على الفاخر البنات، راه جا كيشهي جا لذيذ، كنتمنى يعجبكم. هنايا واحد راس معلقه ديال المروزيه ديال اللحم، هكا راس معلقه المروزيه كتجي مع اللحم، كتجي واحد المذاق زوين. وواحد ضامه ديال البقري ولا غلمي، المهم اللي عندكم ديروه. انا هنا درت ضامه ديال البقري، نتوما لكم الاختيار. كتعطي واحد المذاق زوين طاجين. وهنا البنات بعد ما غسلنا الزبيب ديالنا ولا العنب ولا كل واش كيقول ليه، هنايا راه حنا غسلناه خلينا في الماء حتى طاب وتغسل من الغبرة. غندوز نديرو هنايا في الطاجين، وكنتمنى هنا يكون نهاية الطاجين ديالي هنا تكون عجباتكم ويكون عجبكم هنا الطاجين. كنتمنى هنا الفيديو تبارطاجوه وقناتي تطلع، وما تنسونيش من like الفيديو، اللايكات البنات، لايكات، كومونتيرات الزوينة ديالكم. المهم البنات حنا كما كتشوفوا نهاية هنا البنات نهاية الطاجين هو هذا. هادو هما الخبيزات طيبناهم تبارك الله، جاو على في الفران ديال الزنقة هكا، جاو زوينين كيشهيو. ايوا كنتمنى هنا الفيديو يكون عجبكم. الطاجين ديالنا هو هذا الشكل ديالو، جا البنات كيشهي. المهم ما تنسونيش بال partage ديالكم و like البنات الفيديو، كنتسنى التعاليق ديالكم الزوينة. وهنا غنخليكم وغنقول لكم نهاية الفيديو، بسلامه عليكم، فيديو اخر ان شاء الله، مع السلامة.